DZ. نحن ذاهبين لاداء صلاة الظهر باذن الله. الله يجعل ربي يتقبل منا ومنكم. غادي نصلوا في المسجد تاع Rue Soleil عمر بن الخطاب. الطقس راه vraiment مخروط، راني نهضر معاكم ولا التراب في فمي، راني نسبن في التراب. نهار تاع اليوم نهار مخروط، التراب، العجاج، شو الحال ماشي تخرج كاع، ماشي حال تاع برا. OK حطيت هذا وحطيت صوالح، درت un petit tour بخفاف، سيت نقصر معاكم les DZ. وهنا رانا من بعد نعاودو نولو Mont Blanc ديريه، خاصني الاخر كي نقول لهم les anchois. غير داك النهار في كوفان فير صح ما عجبونيش دوك بوم درح، عندها غير هو اللي راه باقي لها دوك حبات. داك النهار كانوا باقيين لها 4 حبات ولا 5 حبات. شوف ان شاء الله على لقيت عندها ونشري الليم ونشري خبز ficelle ثاني. غير هنا في ال Rue Soleil اللي يبيعوا لي يبغي خبز ficelle اللي يجي رقيق للتغماس تاع كي يجي تاع الحريره، فاهم، يغزغز غاية. اللي بغى تغزغيز يجي هنا ال Rue Soleil. هما normalement des fois يبيعوه من 3 تاع حشيه غادي. اليوم غادي نجي شوية à l'avance نشوفو، sinon ما نعاودش نخرج. هاد النهار تاع اليوم ما تخرجش. déjà انا قلت لكم راني نهضر معاكم، راني في السبن في التراب، نهار تاع التراب اليوم les DZ. خرجوها والله لا نهار تاع تراب خو. déjà هادي يومين اللي فاتت c'était ولا 3 jours كان الحمان anormal، فهمت؟ ماشي حمان تاع ربيع. اليوم رانا le 21، اليوم الربيع، ماشي حمان تاع ربيع، حمان كي غادي نقول لكم حمان anormal. Alors كان باين بلي الحال غادي ينقلب. اللهم غيتنا غيتنا في عبالك على ربي نويوا. تنقي شوية القلوب، تنقي شوية هاد الاجواء كيما شفتوا الصباح، شفتوا بولفارد على مقطع كيفاش كان داير، قام حار تقول فاهم. كاش ناس هكاك زعما كيما نقولوا حنا اللي ضرها قلبها، فهمت. En plus انا اللي زيد تهبلني الناس تريح normal، تريح عادي هكاك، تجي تريح في داك الاوساخ وكلش normal كي شغل، فهمت. لا هو رانا في Rue Soleil طلعوا نصلوا. لا هو ال moment الناس اللي تدخل صاي كاع النهار هي تشري صوالح وكلش، هذا هو ال moment الناس اللي تدخل المنزل، surtout في هاد الطقس كيما هكا الغابة راه كلش. قعد برا على بالك قلت لهم في التراب، دوك غادي ندخل دروك نخبطها بتدويشه. طلعوا نصلوا. خاصنا غير الليم و les anchois وندخلوا للدار. بوكسات، صافيات، ريح، العجاج، تيك توك، راك فاهم، تيك توكين. اخويا نصلو. الحال تاع اليوم pas de sortirage، الدار، حال تاع دار هذا، خرج ما دار وما تخرجش خويا. Rue Soleil، لا متوحشين Rue Soleil. سلموا على ناس كايا سون، كايا دي سول. ايه كايا دي سول كانوا غير كور منا على بالك، والله كانوا غير كور يسكنوا بكري منا. شو هاد la villa الشابة هادي تاع الشاني، الله يرحمه ويوسع عليه. ندوي على قدير ديال الايمن، قدير هو وندوي على قدير، قدير خونا، قدير les hommes، انا نبغيه بزاف قدير. هاي الناس راه داخله تصلي، هاو مسجد عمر بن الخطاب. ندخلو منا ولا ندخلو من ليها؟ هاي راه ندخلو منا. Voilà قديرو مع حشيه على الفرونجه تاعه عليها الايمن. ها هو قديرو هنا خونا قديرو، ندخلو المسجد. راح حفظك صحيح الله يجازيك. نروحو ندو الليم عند خو قاديرو. السلام عليكم، حي راكم غاية بس. شحال على الليم؟ ليم دايما في زوج كيف كيف، هذا راه كيف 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 كيف. قادر راهي غير رمضان ياك. عوجه يا ما نشوفهاش كاع في رمضان. عصروه ما شاء الله. هذا وقتها ياك. حبات ما شاء الله. فلسطيني. عليكم السلام. طلع دايما واه لا فيدي. شتا التراب انا ما قديتش على بالك بلي جفت. بالك على ربي غايد. ان شاء الله. صحة فطورك، الله يحفظك. الله دروك. طلعوا نشوفوا شوية تاع ficelle مكوشه تاع باتريك les DZ. سمحوا لي عيطوا لي في الهاتف. رانا في ال marché تاع Sonelec، غادي ندو direct، غادي نفوتو ندو با مرسيدس تاع la belle époque. با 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 شو الهيئة كي دايرة خويا، هادي 94 با با تاع la belle époque. وهنا غادي قلت لكم غادي نفوتو ندو ficelle، بعد نفوتو Mont Blanc ندو شوية تاع les anchois كابويا. تراب تاع اليوم ولا؟ تيلابيا راك فاهم، ايتوبيا راك فاهم. ايوا والمنزلي وبات sortirage ماشي تاع خرجه هذا. والله تيلابيا يا محاينة، هذاك الحوت انا كليته خطره تيلابيا نصها غير الشوك، élevage نصها غير الشوك. خولا راك كاش بزاف، كان ficelle ولا ما كانش؟